وما قتلوه وما صلبوه لكن شبه له. هل يا استاذ زين في القران يقصد ان في حد تاني اتصلب مكان المسيح؟ في شبيه، نعم. طيب فين الشبيه ده وفين قصته وفين اولاده؟ وليه الكتب ما ذكرتوش؟ بلاش الانجيل، ليه كتب تانية ما ذكرتوش؟ عشان تدلل على تحريف الانجيل زي ما حضرتك بتدعي. حاضر، ماشي. الراجل ده هذا سؤالك؟ اللي اتصلب ده ليه ما اتذكرش؟ هذا سؤالك؟ ده بعض من سؤالي. لا خلاص، سألت سؤالك الآن. اهم من كده يعني سأجيب على فكرة. تمام، سأجيب على سؤالك. ما هو نفس السؤال. لا استنى، هذا جزء مهم من السؤال، لا تذكر. لحظة يا أستاذ، خلاص خليني أجيبك على هذه النقطة. جزء من السؤال وهتكمله. لا تخليني أضطر أكتم الصوت. اسمعني، اسمع الإجابة يا أستاذ زين. اسمع الإجابة، تفضل. خلاص تمام. سؤال تاني برضه. لا اصبر، بعد ما انهي من الإجابة على هذا السؤال تطرح سؤالك. تمام. كان سؤالك كالتالي: من هذا الشبيه ومن أولاده؟ ومن أولاده، صح ولا هذا السؤال كان؟ وفين الشخص ده وليه ما اتذكرش؟ طيب سنقسم الإجابة إلى عدة أقسام. لحظة بس، لحظة، خلينا نكتب لحظة الصوت. لا تتحدث حتى أنهي لو سمحت يا أستاذ فادي. أولا، سمعني كويس؟ سمعني كويس صح؟ سمع كويس. طيب، أولا القرآن الكريم ليس كتاب تاريخي وليس كتاب أنساب حتى يقول إن هذا الفلان ابن فلان الفلاني وأمه كانت دكتورة وأبوه كان دكتور أو مهندس وأبوه كان يعيش في القرية الفلانية وعنده عدد من الأولاد 9. وهذا ليس، هذا أصبح كتيب عائلة وليس كتاب وحي، هذا كتيب عائلة. السؤال الحقيقي أو السؤال المنطقي هنا: هل عدم ذكر اسم الشبيه أو عدم معرفتنا بالشبيه ينفي وجود شبيه؟ قطعا ولا شك لا، قطعا ولا شك لا. هذا منطق رهيب. خليني أكمل لو سمحت، لأني كاتم الصوت. خليني أكمل، لا تقاطعني حتى أنهي من الإجابة بعد إذنك. تمام. إذا القرآن الكريم ليس كتاب تاريخ، لذلك القرآن الكريم أصلا في معظم القصص كان لا يذكر الأسماء، ليس الشبيه وحده. يعني أعطيكم مثال: قصة أصحاب الكهف. من هم أصحاب الكهف؟ كم عندهم أولاد؟ من أبوهم؟ من أبيهم؟ من أمهم؟ لا نعرف. لماذا؟ لأن الله عز وجل الهدف مش نعرف عائلتهم، احنا مش حنسبهم. يعني أنا حروح مثلا أتزوج أخته مثلا ولا قريبته حتى، لا، الهدف هو العبرة. هدف ذكر القصة هي العبرة. هدف ذكر الشبيه إن الله يبين إن في واحد صلب بدل المسيح، بس هذا هو. نفس الشيء قصة أصحاب السبت. من هم أصحاب السبت؟ ما أسماءهم؟ لا نعرف. أخذنا العبرة عقوبة الله لهم لأنهم خالفوا أوامر الله. قصص كثيرة في القرآن الكريم، قصص كثيرة. أصحاب الجنة مثلا لا نعرفهم أصحاب الجنة من هم. تمام. إذن القرآن الكريم يذكر القصة للعبرة أو لبيان. أنت حتسمع ولا مش حتسمع يا أستاذ ثادي؟ باختصار شديد. طيب بدون كلام لو سمحت حتى أنهي إجابتي. تمام. هذه أول نقطة. إذن القرآن الكريم لم يذكر اسم الشبيه وأولاده وأحفاده وأين يشتغل وأين دفن. هذا الكلام غير مفيد. ثانيا، السؤال هنا: أنت طبعا ستنسف الآن دينك بالكامل بالمناسبة. أصر فادي، مثال، فادي قال لا، أنا لازم يذكر لي كم عنده أولاد ومتى تزوج وأين كان يعيش وأين كذا وكذا، لازم يذكر لي. لك ماشي، موافق. أنت سأجيبك بنفس المنطق. كتبت الوحي عندك، مش الشبيه، ليس الشبيه، كتبت الوحي عندك. تحدي أمام الجميع مع جائزة $1,000,000 أن تذكر لي متى كم عنده ولد. وقال الشبيه كم عنده ولد. أي الأكثر أهمية، الشبيه أم كتبت الوحي؟ نحن كتبة الوحي نعرف سيرتهم كلهم ونعرف عددهم 27 ونعرف أين عائلاتهم ومنهم الذين استلموا الخلافة والحكم، نعرف كل شيء عنهم. أنتم كتبة الوحي، دعك من الشبيه، الشبيه لن يؤثر. أنت كتبة الوحي عندك متى. من متى؟ كم عنده ولد؟ من أبوه؟ من جده؟ ماذا كان يعمل غير أنه عشار؟ ذكر أنه عشار، جميل. متى؟ كم عنده ولد؟ هل كان متزوج أم لا؟ كم عمره؟ نفس أسئلتك، مثل أسئلتك، دعك من متى.
يوحنا، من يوحنا؟ ماذا كان يعمل؟ كم عنده ولد؟ كم عنده زوجة؟ كتبة الوحي عند النصارى هؤلاء لا يعرف عنهم شيء. لوقا لا يعرف عنه شيء سوى أنه طبيب بس. من أبوه؟ لا يعرفون. من جده؟ لا يعرفون. كم عنده ولد؟ هل متزوج أم غير متزوج؟ لا يعرفون. مرقس هل هو متزوج؟ لا يعرفون. هل عنده أولاد؟ لا يعرفون. أين دفن؟ لا يعرفون. تمام؟ حتى الأنبياء لا تعرف أين دفنوا. موسى أين دفن؟ هل ذكر كتابك أين دفن؟ ما أنت سألتني هل الشبيه وين دفن؟ لا تعرف أنتم أين دفنوا. يشوع أين دفن؟ معظم الأنبياء لا تعرفون أين دفنوا. تمام؟ خليني دعني أكمل. إذا أصريت على ذكر تفاصيل حياة الشبيه، تمام، فأنا سأسألك عن كتبة الوحي عندك. يوحنا لا نعرف إن شيء عنه سوى أنه يوحنا بن أبو يوحنا. مرقس لا نعرف عنه شيء سوى مرقس بن أبو مرقس. نفس الشيء مثلا لوقا لا نعرف عنه شيء، لوقا ابن أبو لوقا بس. ونفس الشيء متى. كلهم على هذا الحال. بطرس نفس الشيء. بطرس كبير الحواريين، صخرة الكنيسة. كم عنده أولاد؟ هل متزوج أم ليس متزوج؟ هل كان يعمل؟ نفس الأسئلة التي أنت سألت عن الشبيه طبقها على من؟ طبقها على كتبة الوحي عندك. تمام؟ تفضل. لحظة بس نظر الصوت. مبدئيا كده يا استاذ زين، حضرتك اتكلمت وانا تقبلت كل اللي انت قلته، تمام. في حاجه بتقول ايه؟ يعني الحق احق ان يتبع. بمعنى ايه؟ انت دلوقتي قلت الانجيل او القران مثلا ذكر فلان، بس هل ذكر ان فلان ده عنده اولاد؟ عنده مش الكلام ده كله؟ فعلى الاقل القران يذكر باختصار مثلا ان الشبيه ده كان اسمه كذا، تمام، وحصل كذا، على الاقل في اختصار، صح كده؟ انا النهارده زين مثلا، يعني مثلا جه قال لي فادي ده في حد غلط فيا، طبيعي اقول لك ايه يا استاذ زين؟ هات لي دليل. فين دليلك؟ هتقول لي لا ما عنديش دليل. يبقى دليلك باطل، صح ولا انا غلطان؟ انا برضه برجع واتكلم معاك وبقول لك برضه ان انا مش بتشبه او ما عنديش شبهات في اي حاجه في كل الاديان، بس انا بتكلم ان دلوقتي القران هو بيقول وما قتلوه وما صلبوه لكن شبه له. يعني عايز تقنعني يا استاذ زين ان بعد 600 سنه القران هيجي يقول وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبهه؟ انت عارف ده معناه يا استاذ زين؟ معناه ان ربنا ظلم المسيحيين او ظلم لشعبه 600 سنه عشان يجي القران ويقول وما قتلوه وما صلبوه لكن شبه له في اي حق. اتفضل. طيب، اولا على سيره عدم ذكر الاسماء، هذه طريقه حتى الكتاب المقدس بالمناسبه، وانا سوف افاجئك الان بنص جميل في كتابك. لحظه بس نكتم الصوت هذا. ركز معي جيدا. افتح كتابك سفر راعوث. انا ارد عليك الان. سفر راعوث الاصحاح الرابع. سفر راعوث جاي في الإجابة أنا. سفر راعوث الاصحاح 4 والعدد 1 يقول: فصعد بوعز إلى الباب وجلس هناك، وإذا بالولي الذي تكلم عنه بوعز عابر، فقال: مل واجلس هنا أنت يا فلان الفلاني. أنت من؟ أنت يا فلان الفلاني. سمعني يا فادي، يا فلان الفلاني. من فلان الفلاني هذا؟ كم عنده ولد؟ أين ولد؟ أين دفن؟ هل متزوج أم ليس متزوج؟ كم عمره حين تزوج؟ ما اسمه؟ ما تفاصيل حياته؟ هل ستستطيع أن تجيب؟ طبق هذا نفس، يعني هذه طريقة، لا حتى ليس القرآن فقط في ذكر عدم ذكر الأسماء، بعض القصص، لا حتى الكتاب المقدس. وصرح قال فلان الفلاني. طيب كنت تقول سعد بن كذا وكذا مثلا، أنت ذكرت يعني فلان الفلاني، يعني فلان اسمه، فلاني والده. طيب لماذا لم يذكر؟ لا قال فلان الفلاني. من هو فلان الفلاني؟ لا نعرف عنه شيء. من هو هذا؟ لا نعرف عنه شيء. إذن هذه الطريقة موجودة حتى في كتاب حضرتك. بس بالنسبة للسؤال الثاني الذي طرحته وأنا ما فهمته، قلت ظلمهم 600 سنة. ممكن لحظة بس خلينا أفتح الصوت. قلت ظلمهم 600 سنة. ممكن تعيد السؤال هذا لأني ما سمعته جيدا. أقول لك تاني السؤال. أعد السؤال. يعني؟ طيب. اللي هو ظلمهم 600 سنة. طيب. من الذي ظلمهم؟ طيب هقول لك برضه، هكلمك وهقول لك.
تفضل. يعني احنا دلوقتي كلنا مؤمنين ان الديانه اليهوديه اول ديانه نزلت، بعد كده هي التوراة، ردد بعد لي، كده كرر لي سؤالك. لا بعد كرر كده لي الإسلام. سؤالك، كرر لي سؤالك. ظلمهم 600 سنة، ما سمعت السؤال، اريد ان ارد عليه. كيف ما الديانه المسيحيه اللي هي، انا بس بقول له لك قصه، الديانه المسيحيه اللي هي قبل الاسلام، تمام، قبل ما يجي الاسلام، تمام. الديانه المسيحيه كان موجود فيها صلب وقيامه المسيح، تمام. الاسلام جه بعد الديانه المسيحيه ب 600 عام. حضرتك عارف ان هو جه بعد 600 عام ولا مش عارف؟ لا ليس الاسلام، بعثة النبي صلى الله عليه وسلم. بس كمل. كمل. تمام. ازاي القرآن يجي بعد 600 سنة ويقول وما قتلوه ما صلبوه ولا شبه له؟ يعني انت عايز تقنعني ان ربنا ظلم المسيحيين 600 سنة عشان يجي القرآن ويقول وما قتلوه ما صلبوه ولكن شبه له؟ ظلمهم في ماذا اصلا؟ لا استنى، ظلمهم في ماذا؟ حدد لي، ظلمهم في ماذا؟ هل الله قال لهم، يعني انت هل الله قال لهم المسيح صلب حتى يظلمهم؟ ما قال لهم المسيح صلب. لا ما فيش مبسطة لك اكتر من كده. يعني انت لا عايز تقول استنى، انا اعطيك دليل. اسمعني خلاص، ماشي، فهمت سؤالك. طيب انا الله لم يظلم. اقول لك السؤال عشان اوضحه. اسمعني، لا فهمته، لا توضح، خلاص فهمت السؤال. الله يعني لم يظلمهم. ان انت في انجيل فهمت السؤال. لم يظلمهم الله عز وجل، للدليل ان كانت في فرق نصرانية قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم كانت لا تؤمن بصلب المسيح. كيف يكون ظلمهم وفي ناس غير مؤمنين؟ معناتها في أدلة. لحظة بس خلينا نكمل. معناتها هؤلاء الناس آمنوا بعدم، مثلا الفرقة الغنوصية، تعرف الفرقة الغنوصية ولا لا؟ لا تؤمن بصلب المسيح، ابحث عنها، الفرقة الغنوصية. مثلا عندك في فرقة اسمها السمعانية، الذين يقولون إن الذي صلب هو سمعان القيرواني ليس المسيح. في عشرات الفرق كانت لا تؤمن بصلب المسيح، لكن طبعا الكنيسة من محبة الأعداء قضت عليهم طبعا، يعني بمساعدة أباطرة الملوك وهكذا قضت على هذه الفرق، لذلك غير موجودة، لكن تاريخيا موجودة هذه الفرق. الله لم يظلمهم لأن في فرق. أنتم لماذا لم تتبعوا هذه الفرق؟ أنتم من ظلمتم أنفسكم. لحظة، أنتم من ظلمتم أنفسكم بعدم اتباع هذه الفرق. أنتم أصريتم أن المسيح صلب، لكن في فرق كانت تؤمن، ما دام كانت تؤمن بشيء معناتها في أدلة. معناتها ماذا؟ كانت في أدلة. أنتم من ظلمتم أنفسكم ولم لم تتبعوا هذه الفرق. هل تنكر أن في فرق؟ هل تنكر أن هناك فرق مثل الغنوصية والسمعانية أنها كانت لا تؤمن بصلب المسيح؟ موجود هذه لحد اليوم في الكتب. ومش كل نعم. الناس أعد كلامك لأن الصوت كان مكتوم. أعد آخر كلمة. بقول لك اكيد ان كان في مهرطقين في الوقت ده. انت تسميهم مهرطقين، لكن لا تقول لي يا فادي ان الله ظلمكم وفي فرق كانت تؤمن بعدم صلب المسيح. اقول لك ظلمكم في حالة واحدة، في حالتين. لحظة بس، اقول لكم ظلمكم في حالتين. في حال ان الله، طيب تفضل حتى لا نظلمه يا استاذ زين. يعني حضرتك تقصد تقول ان في الانجيل قبل 600 سنه او قبل ما جه الرسول والبعثه كان مكتوب في الانجيل وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه له؟ ومن قال لك ان اصلا ان المسيح اتصلب؟ شوف يا انت انا ساجيبك. اصلا من قال لك ان هذه الاناجيل هي التي كانت معتمده في ذلك الوقت والتي كانوا يؤمنوا بها؟ من قال لك؟ أتحداك الآن أمام الجميع تعطيني نسخة. يعني إيه؟ نسخة، اسمعني، تعطيني نسخة أصلية لهذه الأناجيل. أعطيني مخطوطة واحدة كاملة تعود للقرن الثاني لهذه الأناجيل. أصلية بس مش موجودة في مصر. ماذا؟ يا حبيب قلبي النسخ دي مش مكتوبة باللغة العربية. لا افهم سؤالي. افهم سؤالي كويس. افهم سؤالي كويس. أنت قلت يعني من قال لك أن هذه الأناجيل التي كانت معتمدة في ذلك الوقت؟ من قال لك ذلك؟ أنا أتحداك الآن أن هذه الأناجيل أصلا لم تكن معتمدة. الدليل أن لا يوجد نسخة أصلية لهذه الكتب بخط كتبت هذه الكتب، لا يوجد. ثانيا أتحداك تعطيني نسخة مخطوطة. اسمعني خليني أكمل كلامي بس. أتحداك تعطيني مخطوطة كاملة لهذه الأناجيل الموجودة اليوم تعود للقرن الثاني أو القرن الأول أو ما قبل ذلك. لن تستطيع.
أقدم مخطوطة عندكم في القرن الرابع، وكل مخطوطة تناقض أختها، لا توجد مخطوطة تتفق مع أختها أبدا، كل مخطوطة تناقض الأخرى، السينائية تناقض السكندرية، وكل واحدة تناقض الأخرى. ها أنت قلت أن هذه الأناجيل اللي هي التي كانت معتمدة. انت عرفت تقرا المخطوطة؟ ايوه نعم. تمام، حلو قوي. انت دلوقتي اتكلمت في موضوع مهم قوي. انت تعرف اصلا ان الاناجيل في الاول، في القرن الاول او القرن الرابع زي ما انت بتدعي، كانت مكتوبه باللغه الايه؟ بلغة ماذا؟ أعد السؤال. ايوه، انت دلوقتي بتدعي بتقول ان الاناجيل الاصليه، تمام، دي في الوقت بتناقض نفسها، اللي هي المكتوبه اللي هي لا قلت لا أو يوجد باللغة نسخة الأصلية. أصلية. أنا أسألك سؤال، عندك نسخة أصلية بخط الكتبة للأناجيل الموجودة الآن؟ النسخة مش موجود الأصلية في الوقت الحالي يا حبيبي، مش موجود في الوقت الحالي. وين راحت؟ ضاعت يعني مثلا؟ يعني انت طيب وين يعني الآن غير موجودة؟ موجوده. وين أين موجودة؟ فين موجوده دي مش عارف، بس في نسخه اصليه موجوده دي ما بكتبت في. لا، لن تستطيع أن تثبت ذلك، غير موجودة. بص يا استاذ زين، لما اتكلم معاك يعني عيب ان انت تضحك وتستهتر بالكلام. لا انا لا لا بكلمك ومقدرك لا، وبيني شوف، وبينك لا، احترام. أنا تمام؟ أضحك لأن معتبرك انا دلوقتي يعني سالتك سؤال، شخص. لا اسمعني، هل الضحك وانا محرم؟ بسالك سؤال بعدين أنا دخلتني أضحك فيه. أنا أمزح لا معك، مش لا عارف تريد أن محرم، أمزح بس معك، ما خلاص. ينفعش. حبيبي لا مفيش مشكله، بس انا خلاص، بسالك سؤال، انت دخلت لي في سؤال تاني. انا أنت سالتك اللي سؤال، انت خرجت عن خدت السؤال المواضيع على ولا فكرة إيه؟ الأساسية. لا ما خرجتش عن الموضوع، انت مش مديني فرصه اتكلم. طيب سيبنا من الكلام ده كله، دلوقتي بتقول لا، ما مسيح فيش سيبنا من الكلام ده كله. أنت بمزاجك تخش لنا في موضوع رقم تطلع واحد. موضوع. لا استنى يا فادي، لا يا أستاذ فادي، ليه ما لا. هو نفس الموضوع، ما هو دخول نفس الحمام مش الموضوع زي خروجه. يا استاذ زين، ما هو نفس الموضوع. يدخل في الموضوع بعدين اكيد يقول لك بعد طبعا، ما اكيد. يتزنق يقول لك لا ما فيش، خلاص سيبك من الموضوع ده. لا ما فيش، لا سيبك من الموضوع ده. مش بتزنق، بالعكس انا سالتك وانت ما عرفتش ترد على سؤالي، ما هو السؤال الذي ما عرفت أرد عليه؟ انت للاسف بقول لك تاني، انت مش فاكر السؤال. أنا اللي فاكر إني رديت عليك. يعني انا برضه بعدين على فكرة مش أنت اللي تحكم، لا، ليس أنت من تحكم يا أستاذ فادي. بالمناسبة المشاهد هو من يحكم، مش أنت تحكم إنك أنت عجبتني ولا ما عجبتني. طبعا أنا لا. المشاهد ده مش يا استاذ زين على دماغ المشاهد، بس انا بتكلم ان يعني ايه، يعني مش